شروق. اوكي. كاميرا. صراحة ما شاء الله بعض. اي مشكلة. مع دكتورة تسعيد مردود وسيل ونسمع الرأس نجاحك إن شاء الله. شرح التسويس كل غرب الرأس إن شاء الله الدكتورات ماشي شيء تعليم Thank you.
हाँ जी दूर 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 आराम से आओ। كويس ويطلع شيلك اذا زعلتك. कोई लेडीज का लगे लेडीज